بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم متابعين صفحة قناة الورش. النهاردة الفيديو الثاني في حلقات تعليم دورة التبريد والتكييف والثلاجات المنزلية. هنتكلم النهاردة بشكل إن شاء الله مبسط جدا عن موتور الثلاجة، وهناخد الموضوع واحدة واحدة كده لحد ما يثبت في دماغك الموضوع. الفيديوهات اللي احنا هنتكلم فيها بشكل نظري ده طبيعي لأن احنا بنشرح بالقلم والسبورة، لكن عندنا 620 فيديو عملي. اوعي يفوتوك. هتدخل على اليوتيوب ابحث عن قناة الورشة هتلاقيها هتطلع معاك على طول في البحث بنفس لوجو الصفحة بتاعة الفيس. لو انت داخل عن طريق صفحة الفيس اشترك وفعل الجرس وادخل على قوائم التشغيل، هتلاقي من ضمن قوائم التشغيل قائمة اسمها دورة التبريد العملية، فيها كل الفيديوهات اللي احنا بنشرحها نظري موجودة بشكل عملي، لان بنقول عندنا 620 فيديو هتقدر ان شاء الله تستفيد منهم كلهم لما تدخل على القناة نفسها. اما صفحة الفيس فلسه جديدة، عليها عدد قليل من الفيديوهات، وما شاء الله يمكن هي اكبر من قناه اليوتيوب في عدد المتابعين وفي عدد المشاهدات، ولكن الفيس لسه ما رضيش عننا وفعلها لنا للربح. فهنبدا ان شاء الله نتكلم عن موتور الثلاجه. موتور الثلاجه في الغالب او الموتور المستخدم في دوائر التبريد والتكييف هتلاقيه بالشكل ده كده، وهيكون باللون الاسمر في الغالب. هتلاقيه بالشكل ده وهيكون باللون الاسمر في الغالب لامتصاص الحراره. تمام. طيب، موتور الثلاجة هتلاقي طالع منه 3 مواسير. ركز معايا، مركز ولا مش مركز؟ ماسورتين من ناحية في الغالب وماسورة واحدة من ناحية. الماسورتين اللي من ناحية هتلاقي فيهم واحدة رفيعة عن التانية، ودي بنسميها خط الطرد. خط الطرد دايما هتلاقيها رفيعة عن الماسورة التانية. الماسورة التانية اسمها خط السحب، اسمها خط السحب. هنعرفهم ازاي؟ لما تشغل موتور وتحط ايدك، واحدة بتطرد هواء وواحدة بتسحب هواء. اما الماسوره الثالثه دي فبنسميها خط الشحن والتفريغ. خط الشحن والتفريغ هو ينفع خط السحب، الا اذا الشركه كانت عامله لي سهم كده على الليبل بتاع الضغط، ده معناها انها بتشاور على خط السحب. لكن لو هي مش عامله، ده معناها انها بتقول لك اي واحده في الاثنين ينفع يشتغلوا ماسوره شحن وتفريغ، وينفع الثانيه تشتغل ماسوره سحب. تمام. اميز ما بين الثلاث مواسير ازاي؟ قلنا خط الطرد لو انت شغلت الموتور حط ايدك هتلاقيه بيطرد ايدك، لانه بيطرد هواء، لانه في الاول وفي الاخر دي مضخه هواء، ولكن بتزداد عمل ميكانيكي انها بتضغط كمان وسيط التبريد اللي جوه. طيب، في ميزه تاني. ايوه، في ميزه تاني. ماسوره الطرد دايما هتلاقيها ارفع من ماسوره السحب. موتور الثلاجه زي ما قلنا بيكون وهو جديد فيه 3 خطوط زي ما اتكلمنا عن الموضوع ده. موتور الثلاجه من جوه فيه جزئين، جزء كهربي وجزء ميكانيكي. الجزء الميكانيكي هو عباره عن بيستم ومضخه بيسحب من الناحيه الهواء، ومع الدوران بيطرد الهواء من الناحيه الثانيه. ده مش محتاجين نتكلم عنه حتى بشكل مفصل، لان في الغالب الموتور دي لما بتبوظ بتترمي وما بتصلحش. لكن الجزء الكهربي اللي جوه فعندنا ملفين. ملف اسمه ملف التشغيل، وملف اسمه ملف التقويم. تقويم، او هنخلي ده تشغيل وهنخلي ده تقويم. والملفين مرتبطين بنقطة، النقطة دي بنسميها السي. النقطتين مرتبطين بنقطة بنسميها السي. طبعا لان اغلب العلوم بتاعتنا مش معربة، فخط التشغيل بيرمز ليه بالرمز ار او راننج. اما خط التقويم فبيرمز ليه بالرمز اس. تمام. يبقى نكبر الكلام تاني كده عشان تركز معايا. زي ما قلنا في عندي هنا موتور الثلاجة بيكون عبارة عن ملفين، ملف اسمه ملف التشغيل وملف تاني اسمه ملف التقويم. الاثنين مرتبطين في نقطة بنسميها السي او المشترك. وده طبعا ملف التشغيل بيرمز ليه بالرمز ار، اما ده فاسمه ملف التقويم فبيرمز ليه بالرمز اس. طيب، في حاجة بتميز الملفات دي عن بعض؟ طبعا في حاجة بتميز الملفات دي عن بعض. زي ما قال في العوامل اللي بتتوقف عليها المقاومة اللي هو اوم، قال ان المقاومة الكهربائية بتتوقف على مجموعة من الحاجات، من ضمنها قطر السلك مثلا. فلازم السلك عشان يتحمل مرور التيار الكهربي يكون تخين، وبالتالي ملف التشغيل ده هو اللي هيشتغل فترة أطول في موتور الثلاجة، وبالتالي هتلاقي السلوك بتاعته أتخن، وده مش موضوعنا زي ما قلنا لأن موتور الثلاجة مش هيتصلح. أما ملف التقويم فده هو بس بيشتغل لحظة بداية تشغيل الموتور، وبعدين بيفصل. وبالتالي لازم يكون في نقطة اتصال ما بين الاثنين، وفي جهاز بنستخدمه للاتصال ما بين الاثنين اسمه الريلي، وهتشوف شكله على القناة إن شاء الله.
الريلي ده بيوصل ما بين ملفات التقويم وملفات التشغيل في بداية العمل. طيب اول ما الموتور بيقوم بيفصل ملفات التقويم عن ملفات التشغيل، وبتفضل الكهرباء على ملفات التشغيل بس. يعني لو افترضنا ان ده الفيشه اللي هتتوصل على الموتور، يبقى في طرف هنا هيروح على السي، وطرف هيروح على الار، وطرف هيروح على الار، والار والاس في بدايه التشغيل هيكونوا متصلين. لكن بعد ما يقوم الموتور وياخد 75% من سرعته المقرره، الريلي ده هيفصل ملفات التقويم، وهتفضل ملفات التشغيل في الدايره. عشان اشغل اي موتور ثلاجه لازم حاجتين، لازم الريلي ده، ولازم حاجه تحمي الموتور، لان الموتور الثلاجه غالي، تحمي موتور الثلاجه من انه يتحرق او تحصل فيه مشكله. فدايما هتلاقي هنا على السي موصلين حاجه اسمها الاوفرلود. وده وظيفته حمايه ملفات الموتور من زياده الحمل او من ضعف الكهرباء وزياده الكهرباء. فدايما لما تحصل مشكله في حاجه من الحاجات دي، تلاقي الاوفرلود يعمل صوت تكه ويجي فاصل الكهرباء عن موتور الثلاجه. الشكل الطبيعي للملفات دي اللي انت بتشوفه بعينيك بيكون عباره عن 3 صوابع طالعين من الموتور، 3 نقط، نقطه هنا ونقطه هنا ونقطه هنا. زي ما قلنا طرف الكهرباء بيروح هنا على السي، ولو افترضنا ان ده الار، طرف الكهرباء الثاني هيروح هنا. زي ما قلنا انا بركب ريلي هنا، بيكون فيه فتحتين بيدخلوا في المسامير اللي هنا دي، وبوصل عليه طرف كهرباء، وطرف السي بوصل عليه اوفرلود، وبرضه بيكون واخد كهرباء عشان الموتور بتاع الثلاجه بتاعي يشتغل. الريلي زي ما قلنا وظيفته وبقت واضحه قدامك وخلاص عرفتها، وتقدر تشوف الكلام ده عامل زي ما قلنا في قناه الورشه على اليوتيوب. طيب اعرف منين ان ده الار وده الاس لو انا مش عارف؟ طبعا على القناه برضو كنت شرحت ازاي استخدم بنسة الامبير والافوميتر في القياس، وقلت انك انت هتقيس المقاومه ما بين ال3 نقط دول. لو انا مش عارف، طب انا كده عرفت ان السي بيركب عليها الاوفرلود، وعرفت ان الار بيوصل عليها كهرباء، والاس وبيركب عليهم الريلي، يبقى اللي هياخد طرف كهرباء هو الار. بس انا ما اعرفش مين الار ومين الاس ومين السي في موتور الثلاجه. اعمل ايه؟ بروح اقيس المقاومه ما بين ال3. هفترض ان النقطه دي مع النقطه دي ادتني 40، والنقطة دي مع النقطة دي ادتني 60، والنقطة دي مع النقطة دي ادتني 20. هفترض كده النقطتين اللي ادوني اكبر قراية مع بعض بيكونوا النقطة اللي قصادهم هي السي. اللي ادوني اكبر قراية مع بعض بيكون النقطة اللي قصادهم هي السي. تمام؟ طيب اللي بتديني قراية اقل مع السي، يعني هقول ان دي 20 عشان ما لخبطكمش بعد ما خلاص اقتنعنا ان دي ودي 40. اللي بتديني قرايه اقل مع السي بتكون الار، اما اللي تديني القرايه الاعلى منها فبتكون الاس. وبالطريقه دي اكون قدرت احدد اطراف موتور الثلاجه. هنكتفي بالجزء ده النهارده ان شاء الله اللي اتكلمنا فيه عن موتور الثلاجه، وفي المره الجايه هنزود اكتر معلومات. خليك ماشي معايا خطوه بخطوه كده لحد ما تفهم الموضوع. زود معلوماتك العمليه عن طريق القناه، واسبقنا بخطوه دايما عشان تفهم معانا القصه ماشيه ازاي. ولما يكون متاح ان انا اجيب كمان حاجه عملي ونشرح عليها ان شاء الله اعمل كده. ولكن خلي بالك العملي موجود كتير على النت وموجود على اليوتيوب، لكن المهم انت بتفهم ايه او انت وصلت لك المعلومه ازاي. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنسوش متابعه للصفحه مع اعجاب ان شاء الله وتعليق كويس. كمان ادخل على قناه اليوتيوب عشان تلاقي عليها الفيديوهات كلها وتتعلم اكتر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.